أيضا من الأمور التي يجب أن تسعى أن تتعلمها في هذا الشهر هو أمر صلة الرحم. للأسف أن المصائب التي ابتلينا فيها في هذه الأيام قطيعة الرحم بين الناس. فلان ما بيكلمش أخته، وفلان ما بيكلمش أخوها، وفلان قاطع عمه، وفلان رافع قضية على أخوه، وفلان بيضرب أمه، وفلان بيضرب أبوه. كوارث بتحصل. ماذا؟ هل هذه أمة الإسلام؟ هل هذه أمة النبي صلى الله عليه وسلم الذي كان يوصي بغير المسلمين خيرا؟ النبي صلى الله عليه وسلم كان وصى أصحابه بغير المسلمين. جاءه عمر بن الخطاب في مرة يمشي في أجواء المدينة ووجد رجلا كفيفا يهوديا يطرق أحد الأبواب في الليل. طبعا عمر بن الخطاب يعرف كل أمة المسلمين، فحينما وجده لا يعرف أنه ليس مسلمين، فقال له: يا رجل، أي كتابين أنت تبع أي دين؟ قال: أنا يهودي. قال: وما جاء بك في هذه الساعة؟ قال: والله إني سائل، أنا فقير وما عنديش حاجة وكفيف وما بشر اشتغل، فسائل جاي بخبط على أي بيت كده، قعدت عليه بخبط عايز حاجة ياكلها. فأخذه عمر بن الخطاب إلى بيته وأعطاه كل ما يريد. قال له: أنت إيه محتاج؟ محتاج أكل فول، محتاج فلوس، محتاج إيه؟ محتاج لبس، كل اللي أنت عايزه. ثم أرسل إلى خازن بيت المال. جاء خازن بيت المال قال له: يا هذا، لا خير فينا إن أخذنا شبابه وخلنا شيبته. سيدنا عمر بن خازن بيت المال قال له: ما فيش خير فينا إن الراجل ده لما كان شاب وفيه صحة كنا بنحسن إليه ونقول ده راجل كويس وراجل محترم وكل حاجة، ولما كبر وبقى عنده شوية السن خلنا شيبته تركناه. يا هذا، خصص لكل أمثاله مثله. كل واحد في شوارع المدينة من أهل من النصارى واليهود خصص لهم طعاما وشرابا وقبل ان يمسكون منه من لم يستطع منه من العمل. فهذا كان خلق عمر مع غير المسلم. فننظر نحن الى خلقك انت مع ابيك، شيء محسن، شيء مفزع. تسمع قصص ولاد ضرب ابوه، شتم امه وكذا وكذا، كيف هذا؟ تقول والله اصلا ما تعرفش عملوا ايه وعملوا ايه وعملوا ايه. طيب اقول لحضرتك عشان ايه الموضوع ما يبقاش فيه كده. انت عندك ثلاث اصناف دول لو كرهت من هنا الى يوم القيامه في مشكله. ربنا سبحانه وتعالى وضع الخلاف فيهم. مين هم؟ ابوك وامك واخواتك، وابوهم وامهم واخواتك. ركز بس في الكلام ده. ابوك وامك واخواتك هم معروفين. ابوهم اللي هو ابو ابوك، وام ابوك، واخوات ابوك اللي هو جدك وجدتك وعماتك واعمامك، وامك وابوها وامها واخواتها اللي هو جدك وجدتك وخالتك واخواتك. دول كده صله رحم واجبه تجب عليك صلتهم الى يوم القيامه مهما كان. شوف بقى اللي بيعملوا ايه الناس دي، مهما عملت عليك صله رحم لهم. بيعملوه كويس، يعملوه وحش، يشتموه، يسرقوه، بيضربوه، بيهنوه، بيقابلوه مقابله مش كويسه، دول صله رحم واجبه سنسال عنهم يوم القيامه ايا كان ما يفعلون. لو قعدت تحكي عن اللي عملوه هنا في السنه الجايه برضه صله رحم واجبه، برضه قطيعتهم تاثر عليها. يقول النبي صلى الله عليه وسلم في الحديث المعروف: تاتي الرحم يوم القيامه تشتكي الى الله عز وجل تقول: اللهم اقطع من قطعني. فبعض الصحابه سالوا النبي صلى الله عليه وسلم: يعني ايه تقطع من قطعني؟ يعني ايه؟ قال: اي تسال الله